بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة بيولوجي تي في. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا من بعد ما شرحت لكم في لا فيديو اللي سبق لا رياكسيون دو مانتين وشرحنا الكائم ولا فيتاس ومنين جاو دوك لي زيكواسيون كاملين. دونك دابا غادي نشوفوا واحد 3 زيكسيرسيس، اون سيري ديكزيرسيس ان شاء الله غادي نشوفها اونصومبل، وفيها حتى لي كلاس دي زونزيم. كيف ما كتعرفوا بلي لي زونزيم لي كلاس ديالهم كاينين 6. دونك غادي نشوفوا جوج بعدا في هاد السيري ديكزيرسيس، ولي 4 الاخرين الا جابتهم مناسب غادي نهضروا عليهم ان شاء الله. دونك هادي السيري ديال طرافو دي ريجي دونزيمولوجي دونك ديال لا فاكولتي دي سيونس دو وجده صافي. دونك la première question شنو كتقولنا لا glycokinase est une enzyme qui catalyse la réaction suivante. donc glucose plus ATP كتعطينا glucose 6 phosphate plus ATP. donc هنا كيكون l'enzyme la glycokinase qui va catalyser ولا اللي غادي يحفز لنا هاد la réaction. le tableau ci-dessous présente les KM de la glycokinase pour différents substrats. donc قلنا هنا كاين عندنا دي سبسترا وعطاونا لي KM ديالهم بالمول باغ لتر ولا grand mol صافي. دونك لا بروميير كيسيون قلنا quelle est la classe de cette enzyme وقلنا لا دوزيام كيسيون que signifie KM عطاو التعريف ديالها وكلاسي لي سبسترا سي دوسي باغ اوردر d'affinité de croissance pour la glycokinase. دونك غادي ان شاء الله في كل كيسيون غادي نوقفوا وحتى نفهموها عاد نفوتوا لا دوزيام كيسيون. المهم بالنسبه ليكزيرسيس دو هذا غادي نوليو له. دونك شحال ما زدنا في لي زيكزيرسيس شحال ما كيولي داكشي شويه بلي ديتايي باش نفهمو. دونك لا بروميير كيسيون غادي تكون غير لو بروميير اكزيرسيس غادي يكون غير انيسياسيون صافي. دونك لا glycokinase كاتاليز لا رياكسيون دو فوسفوريلاسيون دو glucose يعني glucose بلس ATP كتعطينا glucose 6 فوسفات بلس ATP. دونك هنايا glucose تزاد له واحد لو فوسفات من هاد لا ATP. donc l'enzyme il assure le transfert du groupement phosphate de l'ATP au glucose. l'enzyme appartient alors à la classe des transférases حيت حول هاد الجلوكوز خدا واحد لو groupement phosphate من هنايا وعطاه لهاد الجلوكوز اللي عطانا هنايا. donc l'enzyme il va transférer le glucose en glucose 6 phosphate ولا كلاس ديالو هي la classe des transférases يعني كيحول. la deuxième question قالنا شنو هي KM. KM هضرنا عليها ديجا هي لا كونستانت دو ديسوسياسيون ولا لا كونستانت دو ميكايليز. elle correspond à la concentration de substrat permettant d'atteindre la moitié de la vitesse maximale de l'enzyme. il s'agit de la constante de dissociation de complexe enzyme substrat. كيف ما قلنا باللي هاد لا كونستانت دو ميكايليز ولا لا كونستانت دو ديسوسياسيون il va nous donner la concentration de substrat كي دون المعنى ديالها انه التركيز ديال داك لو سبسترا اللي عندنا اللي غادي يتحول اون برودوي كي دون لا موتي دو لا فيتاس ماكسيمال دو لونزيم صافي. دونك هو كيساوي KM هي كتعطينا لا فيتاس ماكسيمال سور 2. غادي نشوفوها في ليكزيرسيس الثالث ان شاء الله غادي نديتيرمينيو. il s'agit de la constante de dissociation du complexe enzyme substrat. donc هذه هي لا كونستانت الثابته ديال التفكك ما بين لونزيم والسبسترا. وكيف ما كتعرفوا بلي لونزيم عنده كيدير اون ليزون مع السبسترا ياك. دونك هاد لا كونستانت دو ديسوسياسيون KM كتعطينا واحد الفكره على ديك لا ليزون كيفاش دايره واش قويه ولا ماشي قويه. لا تروازيام كيسيون قالك اعطيني باغ اوردر ديكرواسون. هي لا كيسيون هنا قالك اعطيني كلاسي لي سبسترا سي دوسي باغ اوردر d'affinité de croissance pour la glycokinase. دونك هنا عطانا KM ياك وحنا كنعرفوا بلي KM شحال ما كانت كبيره شحال ما كتكون ديك لا ليزون فابل ما بين لونزيم والسبسترا دونك كتكون ضعيفه والعكس صحيح. دونك هنا غادي نشوفوا شكون اللي عندهم KM صغيره. دونك لي صغيره هي 6 في 10 أس ناقص 5 لا تي بي من بعد السي تي بي من بعد الجي تي بي. دونك اللي عندها KM صغيره هي هذه. دونك هذه هي اللي غادي تكون عندها لا ليزون اونتر انزيم و سبسترا كبيره صافي. دونك هاد لا تي بي هاد السبسترا غادي تكون عندها اون غروند افينيتي
مع l'enzyme اللي غادي يكون معاه صافي. دونك هادي كون d'affinité هادي موين وهادي فابل افينيتي. هو قال لك كلاسي باغ اوردر ديكرواسون كيما كتعرفوا ديكرواسون هو من الكبير للصغير كرواسون من الصغير للكبير وديكرواسون تناقصي من الكبير للصغير. دونك غادي نمشي نشوفوا لا ريبونس. La réponse est puisque K1 correspond à la constante de dissociation du complexe enzyme substrat donc il est inversement proportionnel à l'affinité. يعني inversement proportionnel يعني ما كتمشيش معاه يعني الا كانت هي طالعه كتكون هابطه l'affinité عكسيه c'est-à-dire plus K1 est élevé plus moins l'enzyme est affine pour le substrat. Ainsi les trois substrats sont donc هاد لي substrats اللي عندنا هكا كيكونوا. دونك هاد لا تي بي قلنا عنده افينيتي هاد لو سبسترا عنده افينيتي كبيره دونك ها هو غادي دونك هنا موان دافينيتي للبلي زافينيتي. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا بروميير اكسرسيس. دونك لو دوزيام اكسرسيس قال لك une étude cinétique est réalisée en présence d'un enzyme micaélien à une concentration à 5 nanomoles de milieu réactionnel et donc à 52 micromoles et cas catalytique 6 fois 10 à la puissance 5 secondes moins 1. Quel calcul Vmax de cette enzyme? Quelle concentration du substrat permettait d'obtenir une VI تساوي 1/3 Vmax. donc هنا عطاني la concentration ديال l'enzyme وعطاني ال Km وعطاني ال cas catalytique ورحنا دايما في لا سينيتيك انزيماتيك ديال ميكايليا دونك دايما كنخدموا بواحد l'enzyme ميكايلي صافي. donc on va calculer Vmax ومن بعد لا دوزيام كيسيون قالنا شحال تكون لا كونسونطراسيون دو سبسترا اللي كتمكننا اننا نلقاو في اي كتساوي 1/3 Vmax. غادي نمشيو نشوفو. donc la deuxième exercice calcul du Vmax اللي شفنا ديجا بلي Vmax كتساوي catalytique plutôt fois l'enzyme total d'enzyme. كيف ما شفنا سابقا انه في ملي كتكون لا رياكسيون قلت لكم باللي ناخذو غير من ليطاب لونت وليطاب لونت لا فيتاس ديالها في اي كتساوي كاتاليتيك فوا لا كونسونطراسيون انزيم سبسترا. بالنسبه للفي ماكس كتساوي كاتاليتيك ولكن ماشي كومبلكس انزيم سبسترا. علاش؟ حيت عندنا ديك لا فوناسيون ديال انزيم توتال كتساوي لونزيم في تي ايكال 0 يعني في البدايه زائد لو كومبلكس انزيم سبسترا. ملي كتكون عندنا ان فيتاس ماكسيمال هذاك لونزيم في ليطا ايكال تي ايكال 0 كيمشي كيولي 0 ما كيكونش. دونك كتكون لا كونسونطراسيون ان انزيم سبسترا ايكال لو توتال ديال لي زونزيم اللي عندنا. دونك هادشي اللي كاين في ان يعني الفرق ما بين لا في ماكسيمال اي لا فيتاس انيسيال راه غير في هاد لو كومبلكس ديال لونزيم. دونك عطانا الكا كاتاليتيك 6 في 10 أس 5 وعطانا لونزيم اللي هو 5 دونك في ماكس 3 في 10 أس 6 مليمول باغ سكوند صافي. دونك الا بغينا نحولو ماشي مليمول ميكرومول شحال هادي مول ولا ميكرومول نشوف لي زونيتي. دونك دوزيام اكزرسيس باش عطانا هادي الكا كاتاليتيك عطانا بالسكوند موان وهادي وي عطانا بالميكرومول الميكرومول والنانومول وي. دونك ميكرومول فوا 5 نانومول هادشي اللي عندنا هنايا ميكرومول. دونك هذا بالميكرومول وهذا بالنانومول. دونك ميكرو في النانو هي نورمالمون 3 في 10 أس 6 غادي تكون عندنا نانومول باغ سكوند و في ماكس هنايا غير من نانومول للميليمول ضربو في 10 أس ناقص 6. دونك 3 في 10 أس 6 ضربها في 10 أس ناقص 6 غتعطيك 3 مليمول باغ سكوند صافي. La deuxième question, on a l'équation pour déterminer la concentration de substrat
شنو قلنا في la deuxième question قلنا quelle concentration du substrat qui nous permet d'obtenir une VI كتساوي 1 على 3 V max. Donc V غادي نستعملوا هاد l'équation de Michaelis. Donc VI كتساوي V1 fois la concentration du substrat على K1 plus la concentration du substrat. Donc هذه هي l'équation de Michaelis. Donc حنا غير هاد VI غادي نعوضوها ب 1 على 3 V max. صافي. Allez, on remplace VI par 1 sur 3 Vmax et on calcule la concentration du substrat. Ça fait dire que VI 1 على 3 V1 كتساوي V1 fois هذا فهذا. غادي نجيو غادي نضربو شنو هو دونك هنايا. المهم بغيتو غير بلا ما تحمقوا راسكم هنا غير هاد V1 نضربوها في 3 حيت هي كتساوي 3 في لي دوني وهذه 3 صافي. دونك 1 على 3 في 3 غادي تمشي دونك غادي تولي K1 plus S égale V1 fois S وهادشي اللي دارو هنايا. دونك غادي تولي لنا V1 fois S égale K1 plus S صافي. ومن بعد غادي نخرجوا الا بغيتو بلا ما تتبعوا هاد راه ساهله ماشي شي حاجه. دونك V1 على 3 fois V1 égale لا بلا ما تفوتوا كاع بهاد الديتاي هذا. سيروا ديريكت غنوريكم كيفاش داروا لها. استنى وهنايا غير هذا هاد V1 ضربوها في هذا وهاد V1 fois S ضربوها في هاد 3 صافي. ورجعوا داروا هاد الاس على K1 plus S و V1 على 3 V1 صافي. وعوضوا هاد V1 sur 3 V1 هادي 3 دونك 3 مع 3 بقى 1 على 3. من الاحسن نسيروا ديريكت عوضوا هنايا V1 في 3 دونك غادي تمشي هادي تولي K1 plus S égale 3 S. هادشي وفوتوا ديريكت لهاد لابارتي بلا ما تفوتوا غير عوضوا ديريكت كاين غير باش تفهموا كيفاش. صافي 3 اس موان اس تعطيك 2 اس ايكال K1 و اس كتساوي K1 sur 2 هي 52 على 2 عطاوها لنا في لي دوني كتساوي 26 ميكرومول plutôt. La troisième question, le troisième exercice plutôt, قالك l'invertase est une enzyme qui catalyse la réaction suivante: le saccharose plus H2O glucose plus fructose. بعدا واحد الحاجه نقولها لكم ملي تشوفوا H2O دائما عرفوا بلي هذاك لونزيم الكلاس ديالو اللي غادي يكون هيدرولاز يعني كيحلل هاد لو ساكاروز باغ واحد لا موليكول دو بحال الملح ملي كنديروه مع الماء كتعطينا ان ا بلس ان ا سي ال بلس H2O كتعطينا باغ اكزومبل ان ا بلس سي ال. يعني هذا سي ان سكر بيساكاريد il porte 2 glucides وغادي يعطينا الجلوكوز بلس فريكتوز دائما ملي تشوفوا H2O. Donc nous allons déterminer la vitesse initiale de cette enzyme en fonction de la concentration du substrat. Les résultats sont rapportés dans le tableau ci-dessous. Donc هاد التمرين مهم بزاف. Donc عطانا هنايا la concentration du substrat 10 à la puissance moins 2 mol grande mol يعني mol par litre concentration. وهنا la vitesse initiale micromol par millilitre صافي. عطانا هنايا les données كاملين. قلنا quelle est la classe de cette enzyme. donc قلنا hydrolase لحقاش il va hydrolyser le saccharose pour nous donner le glucose plus le fructose. La deuxième question قالك tracer la représentation double inverse de Lineweaver-Eberg. هذا Lineweaver هاد double inverse شنو كيعني بها غير انه هذا لو سبسترا اللي تولي واحد على لا كونسونطراسيون دو سبسترا وهاد في اي غادي تولي واحد على في اي وغادي نمثلو لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالنا صافي. دونك هادشي يعني لانفيرس ديال هادو والانفيرس ديالها هي الدوبل انفيرس. ابخي قالنا اون ديدوير كا ان في ان دو لانفيرتاس ديال هاد لونزيم هذا. دونك نمشيو نشوفو على بركه الله لا ريبونس. واخا première question جاوبنا عليها. l'invertase permet l'hydrolyse de saccharose en glucose et en fructose. Elle appartient donc à la classe des hydrolases. La deuxième question قالك on va tracer le اول حاجه بعدا قبل ما نديرو لو غرافيك ديالنا لا ريبريزونطاسيون ديالنا
خصنا نكونفيرتيو دوك لي فالور اللي عندنا باغ اكزومبل لا فيتاس و السبسترا. دونك غنديرو المقلوب ديالهم. لو سبسترا كانت الكونسونطراسيون ديالها في 10 أس ناقص جوج، ملي غادي نديرو المقلوب غادي تولي واحد على السبسترا في 10 أس ناقص جوج اللي هي واحد على السبسترا في 10 أس جوج. إلا طلعناها الفوق صافي هادشي اللي كاين. مول موان زان بيان سور لحقاش واحد على المول كونط مول وواحد على لا فيتاس كانت عندنا ميكرو مول باغ مينوت، المقلوب ديالها هي مينوت باغ ميكرو مول اللي هي المينوت فوا ميكرو مول موان صافي. دونك هادو هما لي فالور اللي غادي يخرجوا لنا وغادي نمشيو بريزونطيهم عندنا هنايا باغ اكزومبل بابي ميليمتر. دونك غادي نديرو هنايا واحد على فيتاس انيسيال في لي زورطوني وفي لي زابسيس غنديرو واحد على السبسترا. دايما كيمشيو هكا، غير الا حكرتو هنايا في هنا في ليكسيرسيس ديالنا هنايا في الا كتشوفوا هنايا نورمالمون خص يكون عندنا الا بغينا نديرو غير بريزونطاسيون عاديه خص تكون غاديه لا كورب ان دروات ومن بعد كتولي عندنا واحد البلاطو. هنا الا حكرتو ما كيستابيليزوش هادوك، خصهم يكونوا ستابل في التالي لي كونسونطراسيون سبسترا. يعني مع لا فيتاس واخا لا فيتاس تزيد خص لا كونسونطراسيون سبسترا تكون تستابيليزا في واحد الوقت. دونك هنا الا حكرتو ما كاينش داك لو طابلو. دونك احسن حاجه هي اننا نديرو لا ريبريزونطاسيون دوبل انفيرس. دونك غادي نمشيو هنايا واخا غادي نجيو نبريزونطي. اول حاجه قلنا غادي اون كونفيرتي لي فالور ديالنا واحد على لا فيتاس وواحد على السبسترا ونبدا. وثاني حاجه خصكم تختاروا واحد ليشيل اللي مزيان، حيت شي مره الا اختاريتو شي ايشيل ماشي مزيان راه ما غاديش توقع لكم انترسيكسيون هنايا. دونك دائما اختاروا واحد ليشيل مزيان. المهم هادشي اللي كاين، هادشي اللي خصكم نورمالمون ديروا صافي. دونك غادي تجيو تبريزونطيو لي ريزولطا ديالكم لي فالور ديالكم غتحطوهم وغادي تبداو ديروا ليكسترابولاسيون كل نقطه مع ديالها. باغ اكزومبل 2.5 مع الواحد، 3 مع الجوج و كونسونطراسيون دو سبسترا. تعطيكم هاد لي 5 بوين. هاد لي 5 بوين غادي تشرفوا ديروا واحد اللين بحال هكا صافي. و في بابي ميليمتر حاولوا تخليو واحد لابارتي هنا ديال لي زابسيس نيجاتيف باش تبريزونطيو بوغ ديتيرميني كا ام و في ام صافي راه باينه. دونك هادي واحد على في اي، هادي واحد على السبسترا. واش قلنا ليكواسيون ديال لا دروات هي y كتساوي ax بلس b. y هي واحد على في اي في هاد الحاله، الا لا بونت هي كا ام على في ام، الاكس هو واحد على السبسترا بلس b هو هذا واحد على في ام. منين كيفوت لنا هذا لا كورب ديالنا هاد لا دروات صافي. دونك في هاد الحاله الايكراك هو واحد على في اي، الأ قلناه، الاكس هو هذا، المهم كلشي قلناه. دونك غادي نديتيرمينيو الكا ام و في ام. الفي ام هو هذا راه باين. دونك منين كيفوت هنا هاد لانترسيكسيون دونك جوج، ولكن واحد هادي كتسمى واحد على في ام باش ما تخلطوش. واحد على في ام هي اللي كتساوي جوج. دونك في ام يساوي واحد على جوج اللي هي 0.5 ميكرومول باغ مينوت، ما تنساوش لينيت. والكا ام هو هذا. دونك دائما يكون نيجاتيف. دونك موان هاد لا فالور باغ اكزومبل نحسبوا 1 2 3 4 موان 4 فوا 10 على بويسونس 2 هي واحد على موان زان على كا ام. يعني واحد على كا ام راه هي 4 في 10 أس جوج. يعني كا ام هو المقلوب ديال 4 في 10 أس جوج، هي واحد على 4 في 10 أس جوج اللي هي 0.25 10 أس ناقص جوج مول. دونك هادشي اللي عندنا هنايا. دونك ما واحد على كا ام هي مول المهم ماشي. دونك كا ام هي هادي والفي ام هي هادي. نتمنى تكونوا فهمتوا ليكزيرسيس. بالنسبه لا كاتريام اكزيرسيس هذا كيهضر على الا بغيتو نديروه من بعد نديروها ماشي شي حاجه ساهل. كيهضر على لاكتيفيتي كاتاليتيك، كيقول لك كالكولي لاكتيفيتي كاتاليتيك ولاكتيفيتي سبيسيفيك ولاكتيفيتي مولار سبيسيفيك ديال لونزيم. يعني كيقول لك واحد لونزيم بغينا نشوفوا شحال يقدر يحول من نومبر دو مول ولا دو موليكول ديال سبسترا اون برودوي. دونك هذه هي لاكتيفيتي، يعني النشاط ديالو، القدره ديالو شحال يقدر يحول. وعنده دي زونيتي بيان سير، اونيتي انترناسيونال و لو كاتال. مهم ماشي الا بغيتو نخدموها بخي ولا خليو لي في لي كومونتير ولا في ديك لا ديسكوسيون ان شاء الله اون
on va le travailler ensemble les résoudre ensemble ان شاء الله. لا وفقكم ونتمنى لكم التوفيق، واللي ما شافش عاد ديك ليكسبليكاسيون ديال دوك لي رياكسيون اللي درت يشوفهم نديرهم في لافان ديال هاد لا فيديو تلقاوهم دابا. لا يعاونكم.